روحها. النسد الزهراء، نسد الزهراء ام الخير، زهراء اللي كنت لابسات بدين الزهراء 24 ساعة، هسه صارت. وبعدين تريد تروحين للمول، ليش تسوين بال face tag وتقولين حروح للمول وتخلين الشعب العراقي كله ينشل حاله وكلها شيل ابو عبود للمول، الدنيا تشتعل، المرور يتعطل. لو اللي قلت لك يوم وحده تعترض، ليش الخميس ما يخلون الشباب يطبون؟ ليش خاطيه؟ ايش عليك انتي؟ ليش يعني ايش عليك انتي؟ خميس بس عوائل. لو لا تريدين الجيش الالماني كله هناك لابد، كلها هيجي كلها. وين هاي سوت توك؟ وينها؟ لك يمكن ذيك هذيك لك. وبعدين انت جاي للمول ركض على الحمام ليش؟ لين بمراية وطق لا ما طقي، طق لا ما طق، وتاقات وصور 6000 مليون صورة بالحمام، شبيك؟ وإذا قاعدة بالمطعم حتى لو تنزل معهم هيك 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 هالقد وانت صغير تحرق أمه بالصور، لازم تحمس كلها هيك هيك وهيك يم الماعون يم الماعون، تحرق أبو الماعون. طبعا واللي شاف ال tag مالتها بال Face راح جاب 10 وياه، لك شد ابو عبود للمول كرس وقاعدة وشنو كريت، وتقعد بحليل ما شايف من بنات. بعد وانتي ما شايفة حمامات، ما شايفة اكل ومواعين، تقعدين تسفقين level المواعين والحمامات. واذا باوعت على اميتاب اكشن بالغلط يا بي لحقها، لو باسرائيل بيتهم التل ابي بطب وراها باوعت لي افوتها، واحدة باوعت لي افوت. وكل واحد جاب له كفه مال ارقام وطاير دور بنيه، وكل ساعة بالرقم، وكل ساعة ادري لقط طير ابن النعال طير، كل ساعة بالرقم، وما تجي لاسيا، ما جتي الاثير، ما جتي الكورك، ما جتي الامنية، الاتصال، لا اي شيء. انت جماعة الجايين وياي معود امشي ما تريد الرقم، وهو لاطش ما فوته، والله ما فوته، غير باوعت لي، غير كفرت هي من باوعت لي ما فوتها والله. اليوم بايت هنا بالمول، بايت ما عندي شيء. ايه وبالنهاية هي تروح لبيتهم ويظلون هو جماعة يتحركوا، من يدفع فلوس تاكسي؟ والله ما شايل، والله انا والله ما ادفع. يعني ايش بيك؟ جنب بيتك يا رنجو صار ساعة واحبك والرقم، وهي ترجع لبيتها، ومن يرجع للبيت هو شنو كله ينام، بدها تفكر بيه. أنا متأكد بدها تفكر بيه، وهي تفكر بيه. عرسة بال Face تاقات الصور مال الحمامات ومال المواعين والدنيا مشتعلة. وبالنهاية من تفكر كل شي تخلص هم ترجع تسوي هذا هاشتاج، ليش ما يخلون الشباب يطبون الخميس بس عوائل؟ ليش؟ خلوهم يطبون الخميس عليك. وهو بعده مصر بدها تفكر بيه، والله بدها تفكر بيه. قال له باكر للمول، انا حقين المول باكر، انا تروح اول ما تجي المول. اي انا اقول لك هي تجي، انت تفكر والله باكر وانت جماعتك للمول. وبالنهاية تنسى تسوي subscribe لقناتي على اليوتيوب، و like و share و comment، طشوا الفيديو واقول لكم من باكر حتروح للمول.